guys فصل التصوير وانا قاعدة بعمل يعني من صوتي، okay. so انه هلا قاعدة انا بفرد كل شي، خرب كل شي، خرب كل شي، كل شي، كل شي خرب. طبعا تكعفش مع بعض الاغراض وهيك. oh my God، لما حدا يساعدني بيكون اسهل كتير. okay guys، لهلا ساعة لإلي هلا هاي الكمية اللي عملتها ولسه كل الدنيا مكركبة. بدي احط الخرز يا عمي، مش مشكلة guys. هلا راح نرتب كل شي وبرجع لكم طبعا، يعني ما تخافوا. guys صارت مصيبة كبيرة، اني هون انا فرغت هدول وطلع تحتيهم هاد الكومة كلها. تعبت والله تعبت. شو هاد؟ okay جبت هلا مصاصة ليشة ليمونة، وبطل قاعد الاشياء إن هيك مثل الخرز، يعني بطول كمية كبيرة قاعدة. كمان لكم داعي من صوت الأغاني، بس يعني إني قاعدة بتشتغل وبتطبخ لنا يعني وهيك. سكري الباب عشان ما يطلعش الصوت. okay سكره، okay عشان ما يطلعش صوت. okay سكرت الباب، كان في ازعاج برا كتير. God guys كتير صعب انك ترتب خرز، انك ترتبي او ترتب خرز، لانه رح يطلع على، رح يطلع يعني كتير صعب وهيك، انه باخد وقت معك وشغل وهيك. والله هلا عمالي بشتغل مش طايقة حالي خلاص من شان الله. okay. آه يا قلبي، آه يا قلبي، ودك جرح لي قلبي، آه يا قلبي. آه يا قلبي، آه يا قلبي، الورد جرح لي قلبي. Tonight, it's baby you love me, baby tonight, baby tonight. Oh. جوزي كتير متعب. Oh my god. كيف برتبه وبرجع لكم. تقريبا بده ياخد معي ساعة. Bye bye. طبعا guys اللي مش عارف، انا بصور بالليل طبعا وراح انشره الصبح عشان انا ما بقدر هلا اقعد على الجوال كتير. طبعا انا مش قاعدة على الجوال، بس انا حبيت اصور لكم يعني الفيديو والهيك. ف okay so رح انشره الصبح، ويعني اليوم هو اليوم الخميس وبكرة الجمعة، الجمعة رح ينزل هذا الفيديو بالتحديد. Okay so كملوا الفيديو. Okay guys، so الساعة 8 تقريبا، كم الساعة؟ الساعة 7:35 تقريبا. إلي نص ساعة بشتغل، إلي من الساعة 7 بشتغل يعني تقريبا نص ساعة. وهي ضل لي هدولا، وحطيت هذا الخرز الملون. Okay so اني رح بعد ما اخلص من هون اللي جوا رح احط هدول. Guys خلصت. Okay yes خلصت الحمد لله. بس اشوف كيف كانوا يحطوه هون. Okay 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 okay. هلا رح احط هذا هيك ازبط. My God اصبروا guys بس احطه وبرجع. Okay guys عبال هذا اخذ معي وقت تقريبا شي ربع ساعة. طبعا هدول رح ادمجهم مع هدول عشان خلص انه هيك وقت ما بدي اطول عشان احط اعرف احط هدول الخرز. ولا لكم شغلة، هلا انا بدي يعني يمكن بس يخلصوا هدول وهدول هيك تقريبا بدهم وقت كثير يعني عشان هيك. Okay so هلا رح ابدا اعمل خرز. Okay so رح اجيب الخيط تبعهم وارجع. Okay guys so انه هو شفاف ما رح تقدروا تشوفوه، يعني هذا هو الخيط. Okay so رح اقصه عشان بدي اعمل اسويرة، مش عارفة وين احطكم، اصبروا بس اجيب اشي. Okay guys هيك ثبتكم. Okay تمام تمام. Okay هلا بدنا نقص الحبل. Okay نقصه. Okay قصيته، هيها قصيته. هذا الارتفاع كتير منيح وراح اعمل الاسوارة حلوة كتير. Okay اول اشي رح نربطها من هون. Okay رح نعمل عقدة. My God صعب يعملها. Okay دقيقة اعملها. Okay guys ربطتها، هقولكم ليش ربطتها. هلا لما اربطها هيك باجي مثلا اطول خرزة مثلا احطها جوا عشان تثبت ما توقع، فهمتوا علي؟ عشان هيك. Okay هلا رح نبلش. Okay هم ملزقين في بعض من اول ما جبتهم. نعمل ندخل. Oh my God شو هذا؟ كيت صورة guys خطأ فني صار. Okay guys زبطوا هلا معي، زبطوا اخيرا. Okay رح نعمل الوان بعدين رح هذا. طبعا الاسويرة انا ما رح اخذ على القياس لانه ما بعرف قياس ايدها، هاي المشكلة. يعني تقريبا يمكن تطلع واسعة على ايدها يمكن لا، هاي المشكلة، هاي المشكلة. Okay guys هلا خلصت. So اني راح احط شكل الوردة اللي هو هي هلا هي بتحب اللون ال pink، so اني راح احط لها pink. Okay بتنحط. Okay حطيناها. So هلا رح نكمل. بعدين رح احط حرفها اذا في حرف Z يعني، وهيك يمكن يكون في حرف Z، بس اذا هذا في R. هو انا شفت R صحيح، انا شفت R صحيح، خلاص يمكن مش موجود. Okay هلا بدنا نحط شغلة، نحط اللون الأزرق. Okay good. هلا رح تقولوا لي ليش ما بتستعملي الخرز هذا اللي هو بقلب الظرف؟ هلا بقول لكم رح استعمله، بس ايه ما رح استعمل الاشياء الحلوة اللي جواته. Okay so اني رح اختار هذا اللون هيك، احطه مع. Okay هلا صارت هيك مش حلوة كتير يعني، خلاص مش مشكلة. شو هاد اللي وقع؟ صر. كم هيها، تعي تعي لك. راح احط هذا. Okay حطيته. Okay هلا بدي احط هدول، لا هذا. Oh my God. Okay حطيت. Okay بعدين هلا رح نسكره ورح نرجع لهذا الخرز. Okay هلا هو يمكن يعجبهم يمكن لا، بعرفش. كم صارت؟ 11 دقيقة التسجيل، التسجيل صار 12 دقيقة. Okay مش مشكلة. Okay so هلا رح نختار لون purple، بد yellow، بعدين purple. حطيت ال yellow، هلا ال purple. نقعد هلا نحط، خلينا ال green لانه مش حاطين الا مرة واحدة. بعد ال purple لانه ال purple مش قادرة اطولها. ايوه طولت. Okay طلع ما احلاها. خلينا هلا نحط وردة لونها لون blue. Okay في blue، في blue. حطيت لها، احط اخر خرزة اللي هي هادي، وراح احط لها من الاصفر هذا. لا okay رح نحط لها حرف اسمها لو في A عادي. Okay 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 اصبروا دقيقة. Okay guys لقيت حرف اسمها، اصبروا. هاي ال R. My God مش راضي يطلع. هي حرف ال R. Okay حرف ال R رح احط لها اياه عشان هي اول حرف من اسمها R. Okay هي نحط لنا من هدول الصغار. اصبروا دقيقة. Okay guys ربطتها، رح اجربها على ايدي، هي يمكن نفس مقاس ايدي. Okay خلينا نقص قدامكم. طبعا رح اقص لهون عشان هيك. Okay so bye bye.